هلو كابتن، شلونك؟ شخبارك؟ يعني انت من تشوقني هسه اشترك بالقرآن. يعني خلال 10 ايام وصلت لهذا الجسم. باع جسمها قبل، البطن مالتها، عمي انا زين بطني، باع بطنها ونزلت هاي النزلة. شوف ظهرها. يعني كابتن، انت شنو؟ والله العظيم انت شني؟ يعني هسه البنات، انا اول الناس اصوت تصعد، يعني انت تستاهل تصعد، والناس تعرفك اكثر هواي، يعني الدول كلها تعرفك على مصداقيتك. ما ادري شلون تنزل الزبونة من هيك وزن الى هيك وزن، ما ادري شلون تنزل جسمها الى كلش. يعني تدري، يعني هسه قلت لزوجي خلال ايام، قلت له راحت لي، قلت له تخليك تتعجب علي على هذا النزول نزلت الها.